حياكم الله وكل الهلا بيكم. اللي يتابعنا ويشاهدنا لاول مرة على اليوتيوب لا ينسانا بالاشتراك القناة وايضا تفعيل الجرس. اليوم حبيت اسوي برنامج اسبوعي نتحدث عن كلمات غريبة احنا كمجتمع نتداولها، ولكن اغلبنا ما يعرف معناها. اليوم انا اختاريت كلمة طرقاعه. هاي الكلمة دائما نتداولها، بس اغلبنا ما يعرف معناها، ما يعرف شنو طرقاعه. يتصور انه طرقاعه زلزال او صاروخ او غضب او شيء كبير، ما يعرف معناها الحقيقي. من خلال هذا البرنامج نتعرف على هاي الكلمة، وايضا نتعرف ايش كانوا يستخدموها قبل. هسه نجي على طرقاعه. ملاحظة هامة للكل، اي شخص عنده كلمة غريبة يحب يشارك ويانا بالبرنامج فقط يرسلها لنا واحنا نقترحها باسمه. هسه نجي على طرقاعه. طرقاعه هي اصلها يعني شلون نقول حبال اثنين، وبطرف الحبال كتلة كروية غالبا ما تكون مصنوعة من الرصاص. كانوا قبل يستخدموها للمعارك او للصيد، ومثل ما جاي تشوفون هذا الطفل ماسك الطرقاعه بايد والعصا بايد ثانية. هذا بخصوص كلمة طرقاعه. الى هنا احبتي المتابعين وصلنا الى نهاية مقطع هذا اليوم. سنلتقيكم ان شاء الله في مقطع اخر، والى الاسبوع المقبل. اخوكم على السلطاني، الى اللقاء.